لله الذي جعل القرآن مصدر اللغة العربية وجعل المدارس منافعها، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خير البرية الذي قارن بين اللغة العربية ومجتمعات البشرية. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ولله درب القائل حيث يقول: لغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكفاد، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناتج الصاد. أمة اللغة والصاد، منذ بداية عهد الإسلام برسوء الهند وجدت اللغة العربية أرضا خصبة وتربة صالحة لنموها وابتهالها، وأخذا جديدا لتطورها وانتشارها. ولم يزل الحال كذلك، ولم ينقطع سلك هذا النظام إلى القرون المتأخرة وإلى الأيام الحاضرة، أيام الجامعات والمعارف وأعمالها وخدماتها. فتعالوا معي أفيدكم بأنه لمست أرضا وجدها جهود المدارس الإسلامية، وجدها في خدمة اللغة العربية وأعمالها المجيدة في نشر تلك اللغة، خدمات الكليات والمعاهد التي تنتمي إلى جامعة اليوند في نصر العلم، وتوافقها تماما في خطة التعليم ومناهج الدراسة، وهي منتشرة في سائر أقطار الهند. أساس منهج المدارس الدينية على القرآن والحديث والفقه وأصوله والمنطق والبلاغة واللغة والأدب، والقرآن عربي والحديث عربي، وبقية كتب الفنون أيضا باللغة العربية. بل أقول إن اللغة العربية هي لغة العلم في المدارس الدينية. ثم المدارس الدينية على ثلاثة أنواع: منها ما تدرس الكتب العربية بلغة الأم، ومنها ما تدرس الكتب العربية بالعربيات، ومنها ما تهتم بلغة القرآن بإضافة التوراة والتخصصات. ومن أهم هذه المدارس مدرستنا إحياء العلوم أيضا. إخواني بالله، إن العربية تستخدم في هذه المدارس من حيثيات مختلفة، مثلا من حيث القراءة والاستماع والخطابة والإنشاء والتكلم والكتابة، ولكن ليس من الضروري أن يكون كل كاتب سيء القلم خطيبا للعربي، ولا عكس ذلك، فطلاب المدارس الدينية لا يرون إلا كتبا عربية، ولا